إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك ما شاء الله تبارك الله. أجواءنا اليوم في النماص، ضباب وخضرة وأمطار في عز الصيف. ما شاء الله تبارك الله يا جماعة، شيء لا يوصف. تشوفون كيف الضباب، شوف الغيم كيف يمشي، والضباب كيف يدخل علينا من وسط الأشجار. ما شاء الله تبارك الله. نسأل الله في هذا اليوم الكريم أن يوفق الجميع لكل خير. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. حبات المطر متعلقة على الشجرة. ما شاء الله تبارك الرحمن. تغذية بصرية على ما قالوا أهل الوصف. على مد النظر.